نيجي بقى نبص على الارتكلز مع بعض. الارتكلز بتتكلم بطريقة واضحة نسبيا عن 32 ارتكل جوه نموذج منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية الموديل تاكس كونفنشن. بدأ يقول لك إن في أول chapter أنا عندي persons covered وعندي taxes covered. يعني إيه الأشخاص اللي خاضعين للاتفاقية وإيه أنواع الضريبة اللي خاضعة للاتفاقية. يعني أنواع معينة هي بس اللي تخضع؟ أيوة، حسب الاتفاق اللي هيحدث من بين الدولتين وبعضهم هم بيعملوا الاتفاق. وكمان بدأ يكلمك عن general definitions. التعريفات دي مهمة جدا عشان تقدر تفهم الاتفاقية وتقدر تطبقها، لأن علشان تطبق الاتفاقية في قانون اسمه قانون الاتفاقيات، هو الفيينا كونفنشن، هنتكلم عنه لاحقا. مهم قوي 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 في الجزء بتاع الانتربريتيشن، او ان انت تتداخل وتقرا وتسترسل في الاتفاقية. مهم لمين؟ للتاكس ادمنستريشنز والتاكس بايرز. الريزيدنت وهو بيكلمك عن المقيم، تعريفات المقيم، امتى يبقى مقيم وشروط حدوث الإقامة. البيرمننت establishment المنشأة الدايمة، ومهم قوي إن أنا أبقى عارف قواعد حدوث المنشأة الدايمة، قواعد الاكسكلوجن اوف منشأة دايمة، وإمتى يبقى فيه أصلا حاجة اسمها منشأة دايمة. الموضوع بتاع المنشأة الدايمة حساس جدا وحصلت عليه تعديلات كتيرة ومازال عليه فوكس عالي جدا وتركيز كبير شوية. الجزء الثالث كشابتر خاص بالتاكسيشن اوف انكم، هنعدي عليه طبعا باستفاضه، ولكن بنبص عليه هاي ليفل اوفر فيو، بنبص عليه بطريقه عامه. ان هو بيكلمك عن الاموفبل بروبرتي، ايه الاصول الغير منقوله، او بيكلمك عن ارباح المنشات التجاريه، الانترناشونال شيبينج، الشحن الدولي، الاطراف ذات علاقه، بيكلمك عن الاتاوات وعن الفوائد، وكمان عن توزيعات الأرباح الديفيدنز. بيكلمك كمان في جزء عن الكابيتال جينز، الأرباح الرأسمالية، وكمان دخل معاك عن الانديفيدوالز أو الأشخاص اللي زي بياخد مرتب من شركة، فهي الانكم فروم امبلويمنت. وبدأ كمان يكلمك عن ارتكل 16 17 و18. بدأ يكلمك عن حد زي الدايركتورز، حد زي الفنيين والرياضيين. كمان بدأ يكلمك عن خطط التقاعد أو المعاشات والخدمات الحكومية والطلبة وأي other income. ده في شابتر 3. شابتر 4 اللي بعده على طول بدأ يكلمك عن الكابيتال رأس المال. شابتر 5 بدأ يكلمك عن طرق تجنب الازدواج الضريبي، اتكلمنا عنها بشكل مفصل مبسط وهنتكلم عنها. شابتر 6 بيكلمك عن النون ديسكريمينيشن، يعني ما يبقاش فيه اضطهاد، ما يبقاش فيه عنصرية، ما يبقاش فيه تحيز نقدر نقول عليها. وبيكلمك كمان عن الميوتشوال اجريمنت بروسيجر، وهي ماب بروسيس، MAP بروسيس. هي دي عبارة عن بروسيس بيستخدمها في حالات النزاعات، هنتكلم عنها لما يجي وقتها، ما تسبقش الأحداث. الاكسشينج اوف انفورميشن، وهو انك تبتدي يا دولة تقايد معلوماتك مع الدول الثانية ويحصل عملية تبادل المعلومات. الاسيستنت ان كولكشن اوف تاكسز، وهو انك ازاي تساعدوا بعض يا دول عن طريق الاتفاقيات انك تساعده في تحصيل الضريبة. ممكن حد يساعد حد في تحصيل ضريبة، ده سبب من أهداف الاتفاقية كمان، أو من أسباب الاتفاقية. Members of diplomatic missions بيتكلم عن الدبلوماسيين. الانتايتلمنت of benefits أو to benefits مهم أوي أوي أوي. الارتكل رقم 29 لأنه في 2017 نزله لنا كده علشان البيبس، بيبس تاني. البيبس أو البيز ايروجن بروفيت شيفتنج هو مهم قوي في قيادة التغير الحالي
في الضرائب الدولية. التريتوريال اكستنشن وهي بتتكلم عن مبدأ واقعية الحدود، ومبدأ الحدود وإمتى ممكن دولة تخرج بره حدودها عشان تخضع حد للضريبة. هنتكلم فيها بالتفصيل ما تقلقش. آخر حاجتين هو دخول حيز التنفيذ وإنهاء الاتفاقية. اللي بعديه هو الكومنتري والأوبزرفيشن والريزرفيشن. هكلمك الأول عن الكومنتري وهو مهم جدا. الكومنتري بشكل مبسط هو التعليقات على كل مادة على حدة. تعليق يعني بيحاول يسترسل في شكل هيدلاين ايه التفاصيل اللي هنتكلم عنها جوه كل مادة. الكومنتريز مهمة جدا ودسمة جدا، لذلك قرايتها مفيدة جدا. ولو انت بتتابع معايا حلقة بحلقة وبنتكلم عن مادة تقدر تقرا الكومنتريز، وانا كمان هساعدك فيهم ما تقلقش. اهم حاجة في الكومنتري هي بتريبريزنت ايه؟ هي بتريبريزنت detailed interpretation of each article. في interpretation بيحصل على كل article، يعني انك تخش عايز تستفهم وتوضح كل مادة وأسبابها وحدوثها وطرق تطبيقها. خلينا نبقى عارفين، أنا قلت من شوية كلمة فيينا كونفنشن، ده اللو اوف تريتيز، دي الاتفاقية اللي بيها عملوا قانون الاتفاقيات. قال لك أنا لازم علشان تقرا تريتي يبقى في قانون للتريتيز أصلا عشان يبقى في اتفاقيات، وبيها قدر يسترسل معاك من مادة 31 ومادة 32 الجزء الخاص ازاي تعمل interpretation. قال لك good faith لما هنروح للفيينا كونفنشن ونتكلم عنها، يعني لازم يكون في حسن نية في قراءة في صياغة الاتفاقية. الاوبزرفيشنز والريزرفيشنز هو جزء سهل كده صغير مش معظم الناس بتتعرض اليه، وهو خاص ان لو بعض الاوقات بيبقى فيه disagreement او مفيش اتفاق على بعض الشروحات الخاصه بمنظمه التعاون الاقتصادي والتنميه، بالحق لدوله من الطرفين الثنائيين ان هي تبدي تعليق ان هي مش عاجبها ده بقى في شكل اوبزرفيشن او ريزرفيشن، يعني انا مش عاجبني خالص ممكن ما اطبقش. دي بشكل مبسط فكرة الأوبزرفيشن والريزرفيشن. هسيب لكم اللينك علشان ريدنجز مهم جدا ان هو يكون معاك للأونلاين ريدنج للOECD موديل تاكس كونفنشن. طب ايه الخطوة الجاية؟ الجاية هي خطوة مهمة جدا جدا، ان انا لازم ابتدي اشوف بقى كل شابتر كده وابتدي اهضمه وافهم يعني ايه persons covered و taxes covered. خليكم معايا ما تروحوش في حتة وتابعوا الحلقات، وكنت معاكم عبد الرحمن.